الكبرى اللي بتعلنها هي على نفسها يوميا القوات المتمردة، انها ما عندها حتة بتتحامى فيها غير بيوت المواطنين. ليه هم لافين في بيتحاموا بيتضاروا، وشفتوهم في اللايفات بيتجاروا لما تيجي بزن كده، ده بيتجاروا كيف؟ بيخشوا بيوت المواطنين يحمي نفسهم، قاعدين في الشوارع بين بيوت المواطنين عشان يحموا نفسهم من الجيش. اكبر راجل واجه الجيش عديل كده، ده مواجهة ديك النقعه. انتوا مش مرقتوا شرق النيل، امشوا البطانة دي ولا بنجيب لكم طيارة، ده دواس عديل، عربية راس في راس. امشوا هناك، امشوا النقعه. مش قلتوا النقعه ودي خيل الهجعه؟ الراجل يمسكوا من لسانه امركم هناك. بتتضاروا في بيوت المواطنين ليه؟ قاعدين غناصه في العمارات وبخشوا جوا البيوت ويتضاروا. والاهم من ده طبعا هروب بالجملة. عارف يعملوا شنو؟ اي بيت فيه عربية لاند كروزر برادو، ولا عربية لكزس، ولا برادو، ولا توسان، عربية بتسافر، ولا بوكسي double cab، بيدوروا البوكسي، بيكسروا البنوك.